السلام عليكم، مرحبا باخوان متابعين مدونة محترفي الإعلاميات. إذا اليوم في هذا الشرح الجديد غادي نشوفوا طريقة حل مشكلة شحن الهاتف. مشكلة ديال منفذ، هذا المنفذ ديال اليو اس بي هذا كما كتشوفوا معايا، المنفذ ديال الشحن. ف غادي نعطيكم كيفاش انه يمكن لك تصلح هذا المشكل بطريقة بسيطة. اول حاجه غادي تحتاج واحد الليبره تكون صغيره بحال هكا كما كتشوفوا معايا، ليبره. وتحتاج واحد الورقه ديال كلينكس، ف غادي تحاول انك دابا في هذا المنفذ ديال اليو اس بي، هذا المنفذ ديال الشحن، فكيكون واحد الكاركير، كيكون واحد الوسخ كحل. هاد الوسخ غادي تحاول تشد هاد الابره هادي الصغيره وتحاول بواحد الشكل يعني دقيق تقوم بالتنظيف ديال المنفذ ديال اليو اس بي هكا بالدوران على المنفذ ديال اليو اس بي، وتحيد كاع داك الوسخ، تحيدو مليح، تحيدو. ف لان هاد المشكله هادي وقعت معايا، وبحثت في اليوتيوب والحمد لله لقيت واحد الدري اللي هو عربي دار طريقه وجربتها ونجحت معايا، والحمد لله نجحت معايا، وحبيت انني نشاركها معكم لان النتيجه صدقت يعني 100% صدقت معايا. وتقدر يعني كاملين تصدق معكم، يقدر ما تصدقش معكم كاملين، لان يقدر بعض الناس يكون عندهم مشكل في الكونيكتوره. هذه الكونيكتوره هذه ديال منفذ الشحن هذه يعني خصها تبدل، ربما داك النحاس ربما صافي مات، ولا ربما يعني وقع لك واحد العطب ولا شي حاجه. فخصك ضروري تمشي عند يعني محل ديال اصلاح الهواتف وتبدل هذه الكونيكتور. ولكن قبل ما تمشي تخسر الفلوس ديالك، جرب هذه الطريقه، والا خدمت لك فهذا الشيء اللي بغينا، والا ما خدمتلكش فما عندك ما دير سوى تمشي عند صحاب اصلاح الهواتف باش تريقلها. فكما قلنا غادي تاخذ ابره وغادي تحاول تنقي هذه البلاصه هذه مليح هكا مزيان، تحيد داك الوسخ هكا، وتنجر دوك النحاسات الا كانوا يبانوا لك منا مليح، تنجرهم شويه باش يحيد داك الوسخ الكركر الكحل. وغادي تشد كنينكس، ملي غادي تشدو غادي تطويه على حسب منفذ ديال اليو اس بي، غادي تشدو طويه مليح. بحال هكا كما كتشوفوا معايا هكا. وغادي نحاولوا نحشيو هاد الكلينكس، نديروه ندخلوه في منفذ ديال اليو اس بي، ندخلوه بعنايه. ملي كيدخل بحال هكا هاد الكلينكس هكا، ملي كيدخل بحال هكا كتحاولوا تحركوا هكا مليح باش يخرج داك الوسخ مليح هكا. او كما كتشوفوا واحد الكحوليه هنايا فهاد، كما كتشوفوا ديك الكحوليه، فكتحيد بحال الكركير بحال الصدى بحال ما عرفناش داك الوسخ. فالاخوان بهذه الطريقه هذه وجرب شحن الهاتف ديالك، وان شاء الله غادي تنجح معك العمليه باذن الله. والا ما نجحتش معاك فضروري ان غادي يكون عندك مشكل هنا في منفذ الشحن، اللي ضروري خصك تديه عند المحل ديال اصلاح الهواتف باش انه يشوف الا كان مثلا شي السلك مثلا ما مركبش هو هذاك، ولا شي حاجه يعني شي خلل ولا شي عطب، فهو غادي يصلحه. اذا الاخوان بكل شفافيه كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس، وما تنساوش انكم ديروا لنا واحد اللايك وتشتركوا في القناه، لان هناك كاين مزيد من الدروس. والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.